الذكر من أكتر الأذكار اللي سمعت الناس اللي حواليا تقريبا كلهم هو بالذات عاملين له ورد خاص، واللي عامل له ورد بنية إن هو يتجوز، واللي عامل له ورد بنية إن هو يرزق فلوس، واللي عامل له ورد بنية إن هو يرزق شغلانة معينة وهكذا. ابتديت أتأمل في الذكر ده، وابتديت أتأمل الآيات اللي ربنا سبحانه وتعالى كلمنا فيها عن الذكر ده. هو ذكر ربنا سبحانه وتعالى قال إن الملائكة بتقوله، والنبي صلى الله عليه وسلم وصانا إن إحنا نقوله. هو ذكر اتقال في القرآن على لسان سيدنا إبراهيم، وعلى لسان سيدنا موسى، وعلى لسان سيدنا سليمان. هو ذكر ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بيه وقال لنا إن هو ده اللي هيحمينا من العذاب. استغفر الله العظيم. الاستغفار من أكتر الحاجات اللي بشوف ناس كتير جدا حواليا بتعملها بنية الرزق. ودايما الناس تفتكر الآية بتاعت اللي في سورة سيدنا نوح بتاعت الاستغفار: وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. بس فكرت كده، هو الذكر ده اصلا ايه الحكمه او ايه الحاجه اللي بيربينا عليها، اللي بيها ربنا سبحانه وتعالى خلى ليه المقام الكبير ده، خلى ان اللي عايز يتبسط يوم القيامه يكثر من الذكر ده كتير قوي في صحيح؟ ليه ربنا سبحانه وتعالى بيشجعنا على الذكر ده كتير قوي؟ ايه من المعتقدات اللي المفروض تكون في دماغنا، او المفروض ان احنا نستدعيها، او المفروض ان الذكر ده يربينا عليها؟ الالف والسين والتاء معناها طلب، فانت بتطلب من ربنا سبحانه وتعالى المغفره. ساعتها استغربت كتير قوي. استغفار يعني بنطلب من ربنا سبحانه وتعالى انه يسامحنا ويغفرنا على كل الاخطاء اللي بنخطئها والذنوب اللي بنعملها. طيب امال ليه احنا مركزين بس مع الثواب الدنيوي في الموضوع ده؟ فكره سعه الرزق وما الى ذلك، ربنا سبحانه وتعالى يعلم ان احنا في الدنيا وان مهم بالنسبه لنا الارزاق، وعشان كده وعدنا بالفتح والرزق لو استغفرت. لكن كمان الذكر ده في حاجة اتكررت فيها في القرآن كتير جدا غير فكرة الأرزاق، وهي فكرة المغفرة. إنك أنت أصلا بالذكر ده أنت بتطلب من ربنا سبحانه وتعالى إنه يغفر لك ذنوبك. هو مش دعوة أنت بتدعيه فيها يا رب اشتغل، يا رب اتجوز. هو ذكر بيغفر الذنوب الله سبحانه وتعالى بيه. ونتيجة ومغفرة الذنوب دي بيتبعها ثوابا من الله وكرما وهبة منه سبحانه وتعالى ومنا، إن هو بيديك كمان أرزاق في الدنيا. بس الذكر ده بيعلمنا إن إحنا محتاجين نستغفر ربنا سبحانه وتعالى ونستحضر طلب المغفرة. عشان كده هتلاقي إن في أحاديث قدسية كتير جدا عن ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا: يا بني آدم لو أنت مدرك وفاهم إن أنت بتغلط وطلبت مني المغفرة غفرت لك على ما تقدم من ذنبك ولا أبالي. ربنا سبحانه وتعالى زي ما قلنا هو مش فارق معاه سبحانه وتعالى ذنوبنا، لا تضر في شيء ولا تنقص من ملكه شيء ولا بتنفعه حسناتنا، احنا اللي هنتضر بذنوبنا. الذكر ده بيعلمك رقم واحد ان انت اصلا بتطلب بيه المغفره من الله سبحانه وتعالى. فانت بتطلب المغفره يبقى انت مدرك انت غلطت في حق مين، او انت موجود في الدنيا اصلا عند مين سبحانه وتعالى؟ هو الله وانت العبد. وده معتقد مهم جدا بتربينا عليه كل الافكار. تاني حاجه، الذكر ده ربنا سبحانه وتعالى بيغفر لك بيه كتير من الذنوب اللي النبي صلى الله عليه وسلم وفي بعض الايات وكتير من الاحاديث قالت ان هي سبب اصلا في كتير من المشاكل والابتلاءات اللي في حياتنا. كتير من الذنوب اصلا لو تبنا عنها واستغفرنا منها كتير جدا من المشاكل اللي في حياتنا هتتحل، وكتير جدا من الارزاق الممنوعه عننا بسبب ذنوبنا هتؤتى لينا ان شاء الله بسبب المغفره من الله سبحانه وتعالى دي. استغفر الله هي بتحررك من اخطائك. اي حد عنده خطأ معين او ذنب معين او سيئه، استغفر الله العظيم بتحرره منها. لان اللي عنده ذنب مش قادر يسيبه او مصر عليه او بيغلط فيه كتير او حتى بيغلط فيه مره ومره لا، بس هو حاسس انه كبير جدا عشان في مقام الله سبحانه وتعالى، استغفر الله بتحررك منها. تحررك من اي حاجه ماسكه فيك كده ومش عايزه تسيبك. مجرد ان انت بتدرك ان ليك رب سبحانه وتعالى تطلب منه المغفره والعفو، فتستغفر الله سبحانه وتعالى فيغفر لك ربنا سبحانه وتعالى ويفتح عليك فتحا مبينا. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى في الحديث القدسي بيقول: عبادي يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. اطلبوا مني إني أغفر لكم. أصل مجرد إن أنت تطلب المغفرة يبقى أنت عرفت مقام الحد اللي أنت غلطت في حقه. عشان كده كانوا دايما يقولوا: ما تبصش لحجم المعصية اللي أنت بتعملها ولكن انظر لحجم من عصيت. هو أنت بتعصى مين أصلا؟ مش فكرة المعصية نفسها عاملة إزاي، هي فكرة إحنا بنعصى مين أساسا. علشان كده لما بعمل ساعات ذنب أو حاجة والموضوع يبقى عادي اقول: لا يا رودين، هو مش عادي، هو في حق مين سبحانه وتعالى. فده مقام الذنب اللي انت عملتيه، مش مقامه هو صغير ولا كبير، هو مقامه هو اصلا في حق مين. هو مين اللي اطلع عليك وشافه؟ هو مين اللي اتكتب وهيقرا عليه يوم القيامه؟ استغفار النبي صلى الله عليه وسلم علمنا ان القلوب بتصدق. عارفين الصدق اللي بيحصل للحديد، القلوب بيحصل لها نفس الحاجه. فعلشان تعمل لها جلد تنضفها كده من الصدق ده الاستغفار. عشان كده ساعات لما بستغفر
فتخيل وكأن قلبي كده في حاجة ماسكاه عمالة تنضفه، لأن هي دي الحقيقة، إن الاستغفار بيجلي القلب. كل ذنب بنعمله بينكت في القلب نكتة سوداء. فتخيلوا بنعمل كام ذنب في اليوم، فتخيل لو انت طول النهار بتعمل ذنوب وبعدين جيت في اذكار المساء رحت قلت 100 استغفر الله العظيم، فكأن ال 100 استغفر الله العظيم دي مسكت كل الذنوب اللي انت قعدت تشخبط بيها على قلبك وقعدت تنظفها عشان يرجع تاني ابيض وتقابل ربنا سبحانه وتعالى بيه، ما تبقاش تقيل وانت ماشي في الدنيا. قلت استغفروا ربكم انه كان غفارا.